نعطوا كلمة لامير. فهموا برك coach وطاسي قال لي les jeunes اللي يونطرينيو عندي، قال لي ماذا بيا يبعدوا على المخدرات، وانا بدوري هديت له خمس كتابات، هذا الاولى وخمسة عليها اللي يونطرينيو عندك، اللي يربح ولا ما باش كيفاش ال sport تاعكم. عندهم. يعني يا les parents، بازيو على ولادكم في ال sport من الصغر. اول واحد يتحاسب عند ربي سبحانه شكون هو؟ اللي يكون عنده علم وبخل ما علمش الناس. انا بالمستوى البسيط هذا اللي عندي والخبرة الصغيرة هذه اللي عندي نقدر نفيد بها خاوتي. مرحبا، كبير صغير، اي انسان مرحبا به. تحفيز ادب. C'est un grand plaisir خاوتنا، ça fait plaisir تلاقى مع عباد هكذا. قلت لكم الصحبة تاع الصاله jamais لا تكون عيانه. تحياتنا لكم، ربي يحفظكم. دخلتم طريق. انا دوكا بديت sport كبير، راني نادم، راني نادم. وليت نطيح في combat مع واحد في يوزن 40 كيلو يضربني وانا نوزن 90، you know what I'm saying. دخل وليدك ينطريني العزيز. السلام عليكم، في الامان خاوتنا. كيما شفتوا كان مع.